الجازي على بكير ضرب من الهدى. طيب يا جوزيف. الجازي على بكير ضرب من الهدى، ويا سعادة العرفيقة العمر اهتدى. طيب طيب. للقلب حلو العاشق يلبي الندى، وهل صار بالخمسين عايش عاحدة. طيب. شو قولك بتحرز بعد يعمل عريس، يما حرام بجازته يبلي حدا. يما حرام بجازته يبلي حدا، يما حرام بجازته يبلي حدا. يلا. يا ابو شادي. الاحساس يا جوزيف منو بسنين، شو بيكون في عندك حنين. طيب طيب. الشاب الابن 50 حب الياسمين، يعمل عريس ولا يشتا يبقى حزين. الله. عاشرت مشعة بنت 16 سنة، بياخد صبية عمرها بال40. ياخد صبية عمرها بال40، ياخد صبية عمرها بال40. يلا. بالابن 50 حب الياسمين، يعمل عريس ولا يشتا يبقى حزين. طيب يا ابو شادي. عشرت مشعة بنت 16 سنة، ياخد صبية عمرها بال40. ياخد صبية عمرها بال40، ياخد صبية عمرها بال40. يلا. 50 ما تشوفوا العيون. يا سلام. لو فاق عزازي معذب رح يكون. طيب. ويحو ابن 50 ما تشوفوا العيون، لو فاق عزازي معذب رح يكون. طيب طيب. نحب الصغيري بيطلع براسه جنون، نحب الكبيري ما بيجني الزيزفون. طيب. حلوي شجرة المثمري ويا حيفها، صفصاف ما تحمل تمر فوق الغصون. صفصاف ما تحمل تمر فوق الغصون، صفصاف ما تحمل تمر فوق الغصون. والله. بيطلع براسه جنون، محب الكبير ما بيجني زي زافون. حلوي شجرة المثمر ويا حيفها، صفصاف ما تحمل تمر فوق الغصون. صفصاف ما تحمل صفصاف ما تحمل. الله. يا ما يا ما الشباب تزوجوا كانوا صغار وجابوا صبايا بس ما حملوا قمار. ويا ما ابن 70 عنده طفل صار وتنقول هالشجرة ما حملت له ثمار. بيكفي بآخر عمر تستر زوجها والاختيار موكلي بالاختيار. والاختيار موكلي والاختيار موكلي بالاختيار. يا شباب تزوجوا بعضهم صغار وجابوا صبايا بس ما حملوا قمار. الله ابو شادي. وياما ابن 70 عنده طفل صار وتنقول عالشجرة ما حملت له ثمار. الله. بيكفي بآخر عمري تستر زوجها، والاختيار مكلفين بالاختيار. يا مراهق ورود العرايس شمها، لو هرها تشرين ما بتلمها. يا عيني حلو. يا مراهق ورود العرايس شمها، لو هرها تشرين ما بتلمها. جازة السطرة الما بيضحك تمها، شو نفعها تحمل العالم همها. من دون صبي يساعد ابوه الاختيار، واخته تجي ترد الجميل لامها. ليش العريس صار عمره هامل؟ الله ابو شادي. بترفض زواجه بالحلال الشامل. الله. بلكي سخن وانهد عمر بكامله، الاولاد مش سطرة قدر ما تكاملوا. ما في بنت فيها تعامل امها، ما في بنت فيها تعامل بيها مثل ما الزوج حلال تعامله. بلكي سخن وانهد عمر بكامله. الله. الاولاد مش سطرة قدر ما تكاملوا. الله. ما في بنت فيها تعامل بيها مثل ما الزوج حلال تعامله. بعيلي كاملي كميل يا كامل كمال كاملي. الله الله. محلى الزواج يجيب عيلي كاملي كميل يا كامل كمال كاملي. واحفاد واحفاد للجدين كميل يا كامل كمال كاملي. الله الله. محلى الزواج يجيب عيلي كاملي كميل يا كامل كمال كاملي. واحفاد واحفاد للجدين تمضي معاملي فيها وفا لكفوفهن شو عاملين. طيب طيب. واحفاد للجدين عيني تمضي معاملي فيها وفا لكفوفهن شو عاملي. لكن الختيارة نرد ختيارها تتعاملوا بيصير بدها معاملي. تتعاملوا بيصير بدها معاملي. تتعاملوا بيصير بدها معاملي. أحفاد للجدين تمضي معاملي فيها وفا لكفوفهن شو عاملي. لكن الختيارة نرد ختيارها تتعاملوا بيصير بدها معاملي. تتعاملوا بيصير بدها معاملي. تتعاملوا بيصير. الأيام، كن وين المحبة والحنان. يا أبو شادي. يا عيني يا عيني. وهالاختيار اللي بالاختيار استعان بتعامله هو بيعاملها كمان، فيهن بآخرهن حياته عاطفي أكتر من فرافير آخر هالزمان. أكتر من فرافير آخر هالزمان، أكتر من فرافير آخر هالزمان. فيهن بآخرهن حياته عاطفي أكتر من فرافير آخر هالزمان، أكتر من فرافير آخر هالزمان، أكتر من فرافير آخر هالزمان. أوف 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 أوف. كان لي جار معاش بعذابي وحداني عمربى العزرابي. يا عيني. كان لي جار معاش بعذابي وحداني عمربى العزرابي. طيب. عرفني مغرم بتكوين عيلي وهو حضرته مغرم صبابي. نصحني ميل من ميلي لميلي متى الحلوين مالو عاجنابي. طيب. قال لي ميل من ميلي لميلي متى الحلوين مالو عاجنابي، وبفخ الحب ما تعلق يا ويلي بكون خسرت صاحب من اصحابي. طيب. اوف اوف. قلت له انا جردت ميلي، قلت له انا نزهت ميلي وعليلى صممت اكتب كتابي. الله. وان تخليك ملهب بار ليلي نديم العربدي وبنت الخوابي. طيب طيب. افترقنا وكل واحد صب كيلي عزوقه وراجع الحكم الغيابي. الله. انا بفرحة ولادي انشد حيلي وهو والضجر الف عصابي. طيب. ما فادته لا وردي ولا شميلي، البسط فرخ على شفافه كآبي. نصحته يكفكف من الدمع سيلي ويتجوز عن مجيرة وربابي. طيب. قال لي بين ليلي وبين ليلي صرت عم شارف ال50، أي عروس بتقبل تلملم شبابي. الحلوة يا زوزو اللي عم ندللها، يمكن ابن 20 يهملها. يا عيني يا عيني. لو كان عمره زوجها 50 نيال عينيها الدنيا إلها. الحلوة يا زوزو اللي عم ندللها، يمكن ابن 20 يهملها. لو كان عمره زوجها 50 شو هم عينيها الدنيا إلها. ال50 عز الورد والتلوين، وليش المحبة ان تجاهلها؟ مش لازم تعد الحياة سنين، عد الأحاسيس اللي بداخلها. ال50 عز الورد والتلوين، عيني، وليش المحبة ان تجاهلها؟ مش لازم تعد الحياة سنين، عد الأحاسيس اللي بداخلها. الله الله. يا ما شباب بأول العشرين بتصفر وبتدبل خمايلها. ويا ما رجال بملعب الستين بيبقى الصبا الأخضر مكللها. طيب طيب يا عيني يا عيني. يا ما شباب بأول العشرين بتصفر وبتدبل خمايلها، ويا ما رجال بملعب الستين بيبقى الصبا الأخضر الله مكللها. يا عاشق ولو صرت بالسبعين الزهرة اطلبها من خمايلها. الناس الكريمة فخر للتكوين، ما بنقبل تسكر منازلها. يا عيني يا عيني يا عيني يا ابو شادي، يا عيني يا عيني يا عيني. الناس الكريمة فخر للتكوين، مش ما بنقبل تسكر منازلها، ولازم بآخرها الخيوط تلين وتتعلق زيادة بمغازلها. الله. ولازم بآخرها الخيوط تلين وتتعلق زيادة بمغازلها. والدالية عناقيد هالحلوين ما تنهنهت اياك تاكلها. يا الله. ويا مكروم لقيتها بتشرين، هي وبآخرها ملاني عزة أكثر من كروم اللي بأولها. نايم مع سريره الأخضر عشب الأحلام. يا عيني. وشعرك هالعشب الأشقر ما بده ينام. شعرك هالعشب الأشقر ما بده ينام. وشعرك هالعشب.